تكشفي هتلاقيه مليان حنان. يا حبيبتي ليه التقل ده؟ ما توافقي ده انا طالب الرضا وقلبي حبك من زمان. قلنا بس بقى اوعى بقى بقى قلنا بس بقى اوعى بقى بقى او ده الجمال. بس بقى بقى اوعى بقى بقى مفيش فصال. قلنا بس بقى اوعى بقى بقى البت دي مرزق حبيتها بجد بقى عشت يا ما بيتي اكون الست بيتي خير يا مدامات. رسات مين دول مدامات؟ يعني ايه مفيش حتى احساسات صغيره كده بالسعاده؟ سعادات احساسات هتيجي منينات؟ يبقى مفيش غير حل واحد، رقصات تانيات وانا معاكم يات. اللي بتاثر تنوره ليه بتاثر تنوره تلحقها عيون الشباب. عايز اروح. ما تروحش ليه تقول ده بس؟ وانا عملت ايه بس؟ عملت ايه بس؟ عمال بترقص طول الليل. عمال بترقص طول الليل؟ ما اخوها واقف لي بالبندقيه عمال يرقصني بالاكراه. طب اعمل ايه دلوقتي؟ عمال بترقص معاها يا طارة. اللي جاي يبقى ايه؟ ولا اي حاجه. والمصحف ما قلتش اعمل الكلام ده خلاص. بس سامحيني ولا سامحيني؟ طب وحياه شاكر لا تسامحيني. لو ما سامحتنيش هموت نفسي على فكره. اتفضل. انتوا بتعملوا ايه؟ انت بتعمل ايه يا بنت؟ انا بنت بره. خد يا بنتي هنا، تعالي هنا اقفي جنبي. ده سايب التفاح الامريكاني وواقف مع الجمزه المفعصه. هقول ايه؟ ما انتوا رجاله ما عندكوش نظر. اتفو اتفو اتفو. كفايه انا استحميت. يا حمار. ايه يا بنت انت في ايه؟ صباحيه مباركه يا عريس. بركه ايه بس؟ اقعد ساكته، انا طول الليل تعبان. طبعا تعبان من رقص امبارح مش كده؟ هو انت بتغير عليا يا بنت ولا ايه؟ لا ما بغيرش يا سعد. بقول لك ايه؟ ابعد عني. اقول لك بس؟ ما تقوليش حاجه. هقول لك بس. اه طيب انت ازاي تعمل كده؟ يا لهوي
شفت يا ست هنا ضربني بالقلم وانا ما عملتش اي حاجه. والله والله ما عملت حاجه. يا حبيبتي يا حبيبتي حرام عليك، ليه كده انت غلبانه دي؟ ليه كده ليه كده؟ بتنفض وانا نايم. والله ما اقصد، والله ما اقصد، والله ما اقصد. معلش ما تقصدش، صالحه حرام عشان خاطرك بس. ماشي انا اسف تهنم لو سمحت. انا اسف. ايوه بس اسف. انت طالع فين؟ اطلعي بره بره. ايه ده ايه ده؟ ده انت ما عملتش معايا اللي بتعمله معاها. لا انا بس عشان كنت يعني يعني بصالحها يعني وكده. بتصالحها؟ وبعدين انا عمري ما زعلتك عشان اصالحك. يا سلام. اه والله. طب تعالى ازعلك عشان تصالحي. العيني يا امه.